بتحبيه كثير أو شوي؟ لا كثير كثير. ليش بتحبيه لأحمد؟ لأنه بيعطيني ماني. لأروع القصص اشتركوا هلأ بقناة مالك مكتبي الرسمية على يوتيوب. أنا رح أقول قديش عمرك. عمرك 5. لا 3 سنين. قديش عمرك؟ 3 سنين، عمول هيك هيك. يا عمي عدي مزبوط، هيدول شو؟ 3 سنين. هيدول 3 سنين؟ طيب هيدول شو؟ هيدول شو؟ 2. هيدول 2 وهيدا شو؟ 2. 2. وانت قد ايه عمرك؟ 3 سنين. 3 سنين، مصرة عمرها 3 سنين. غلومة عمرك 3 سنين. 3 سنين، 4 أو 3؟ 3 سنين. غلومة، بتعرفي غلومة شو يعني اسمك؟ لا. شو يعني غرومة؟ غلومة يعني غلام. شو يعني؟ غلومة يعني غلام. غلام؟ ايه. شو يعني غلام؟ يا سلام يا سلام قد ايه حلو الغلام. هيك بغني. يا سلام يا سلام قد ايه حلو الغرام، يا سلام يا سلام قد ايه حلو الغرام. مين غرام؟ أنا. أنت غرام، ويا سلام على غرام. ولمين بتغني أنت الغنية هاي؟ لأحمد. مين أحمد؟ رفيقك بالصف؟ لا. مين بيكون أحمد؟ جوز خالتي. جوز خالتك أحمد. بتحبيه لجوز خالتك؟ إيه. بتحبيه كثير أو شوي؟ لا كثير كثير. ليش بتحبيه لأحمد؟ لأنه بيعطيني money. شو بيعطيكي؟ بيعطيني money دولار. بيعطيكي money دولار؟ إيه. قديش بيعطيكي money؟ كثير كثير. وشو بدك بال money؟ بدي اشتري ثياب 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 ثياب، بدي اشتري 4، بدي اشتري ثياب. إذا أحمد هلا عم يحضرك شو بتقولي له لأحمد؟ أحمد بحبك كمان؟ إيه. أحمد بحبك؟ طيب خالتك شو اسمها؟ خالته غلام. لا، شو اسمها خالته؟ خالته غلام. خالته غلام؟ أنت اسمك بنت اسم خالته؟ إيه. أحمد مين بحب، غرام الكبيرة أو غرام الصغيرة؟ الصغيرة. بحب غرام الصغيرة أكثر من غرام الكبيرة؟ إيه. ليه؟ لأنه أنا top model أحلى منها. أنت هلا top model يعني؟ إيه. مثل مين top model؟ مثل جيجي حديد وبيلا حديد. بيلا حديد جيجي حديد بتعرفيهم؟ إيه. مين بتحبي أكثر، بيلا أو جيجي حديد؟ إيه بيلا. ليش؟ لأنه هي بتمشي top model. كيف تمشي top model؟ بتغطي هيك وبيلشوها. شو؟ بتشلح وبتعمل هيك بيلشوها. لبيلا حديد؟ كيف عملت؟ كيف عملت؟ مين؟ هيك بتعمل هيك وبيلشوها. كيف عملت؟ تمشي وبيلشوها. كيف عملت؟ هيك بتعمل وبيلشوها. لشوها؟ ايه. كيف هلا انا بقعد حالي؟ انت حضرتيها لبيلا كيف إيه؟ رشوها؟ ايه ايه. طيب مين بتحبي من ال top models بلبنان؟ هيفا. مين؟ هيفا. هيفا؟ بتحبيها لهيفا؟ ايه.